أن اللاعبين اتجهوا إلى أرضية الملعب في الوقت المحدد وقاموا بتجربة اللعب حتى في مع الحكم لرؤية الكرة، ولكن كانت هناك صعوبة كبيرة صراحة في التمريرات بين اللاعبين. لذلك قرر الحكم أن ينتظر، وحتى نرى في الشاشات في الملعب هناك يعني مكتوب عليها بأن هناك أمطار غزيرة، لذلك لا يمكن اللعب صراحة لأنها تسبب دعنا نقول محمد وأريد صعوبة في اللعب. وهذا ما رأينا في نهاية الشوط الأول صراحة. رأينا حتى هناك لم تكن هناك فرصة كثيرة صراحة صعوبة بتمرير. رأينا يعني ربما هناك من الحكم، ننتظر قرار من اللجنة، ننتظر قرار حتى من الفيفا، ننتظر ماذا ننتظر الأمطار. لكن الأمطار صراحة لا زالت، يعني أنا كنت مثلي خارج الملعب اتجاهنا حتى الإعلامي، ونتجه إلى المركز الإعلامي لأن الأمطار صراحة قوية جدا. ننتظر ونرى كيف يتعامل الاتحاد الدولي أو المنظمين أو المسؤولين على المباراة مع هذه الأجواء. طبعا العودة والاستمتاع في أجواء الشوط الثاني هذه المباراة. أما الآن صراحة فيما نراه من صورة أمامنا صراحة بأن الملعب صعب جدا. حتى الآن من الأشخاص حاليا ينزلون إلى أرضية الملعب، ربما هم من الفيفا دعنا نقول أرضية الملعب. نرى هناك بعض من الأشخاص ربما يرون كيف هي أرضية الملعب، ولكن صراحة إذا أنتم ترون الصورة أمامي ما أشاهده هو أمطار، حتى هناك يعني في بعض الأماكن أمطار قوية يعني لن تكن سهلة صراحة. شاهدنا الكثير والكثير طبعا من المباريات التي أقيمت في أوروبا، العديد من المباريات حينما يكون الطقس صراحة قوي جدا دائما ما نرى هناك تأجيل لانطلاق الصافرة. حتى الآن نحن قريبين حتى من بعض الأشخاص المسؤولين عن انطلاق الشوط الثاني. لا يوجد أي وقت محدد لانطلاق الشوط الثاني لهذه المباراة. على أي حال ننتظر طبعا قرار الأخير من الفيفا وحتى الحكم. حتى الآن الأجواء رائعة، ربما يستمتع بها الجمهور الحاضر صراحة. بالنسبة لكرة القدم وأجواء كرة القدم